بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رجعنا لكم طبعا بعد غياب شوية طويل، ولكن كانت في ظروف هناك إن شاء الله رب العالمين. إن شاء الله بنكمل مع بعض بإذن الله تعالى بالسلسلة هذه، بنخلصها وإن شاء الله بندخل بسلسلة تانية بإذن الله تعالى. الموضوع اليوم اللي هو لما احنا بدينا نشتغل على اللي هو اللي او تبعنا هذا، حكينا انه ضايل فيديو او فيديوهين ان شاء الله رب العالمين، على اساس يعني نكمل فيهم ونظبط فيهم بعض الامور الخاصة بالتمبلت. لو لاحظتوا عندي هنا بالاتجاه هذا، شايفين بالاتجاه هذا، لما انا بعمل سكرول للصفحة حيطلع عندي زر، اللي هو الزر هذا اللي هو موجود في كل المواقع، اللي هو بصل. انا بتصفح طبعا الموقع كله بشكل كامل، ولكن لما اضغط عليه بدي ارجع لفوق، فبضغط عليه بيرجعني مباشرة للاعلى. طبعا زي ما انتم شايفين كيف لما انا اضغط عليه زي هيك برجعني بنعومة للاعلى. كيف انا بدي اعمل الزر هذا ان شاء الله رب العالمين بالصفحة تبعتنا؟ هذا حنشوفه بهذا الفيديو. خليكم معنا ان شاء الله، بنشوفكم بعد الفاصل. طيب رجعنا لكم بعد الفاصل. زي ما بتلاحظوا التمت عندي هنا. لما انا انزل لتحت عملت سكرول بالصفحة تبعتنا، مش راح يبين عندي الزر هذا، وان شاء الله باذن الله تعالى حنعمل الزر هذا بكل تفاصيله. طيب انا ارجع على الكود تبعنا. اخر حاجة خلينا بس نفتح اللي هو الستايل تبعنا. طبعا اخر اشي لو لاحظتوا انه انا هنا ما كنتش حاطط اللي هو السكريبت الخاص باللي هو الجافا سكريبت. تمام. طيب انا هنا قبل اخر ديف هنا هعمل زر اسمه باتون. طبعا هعمل سكرول، حسمي هيك سكرول اب، على اساس يعني نميز انه هذا عبارة عن الباتون الخاص بالسكرول اب. تمام. وهنا اعمل باتون عادي، باتون. تمام. هنا احط فيه اللي هو بتضغط شيفت ورقم 6 على اساس تبين عندك العلامة هذه اللي هي تبعت الاس. طيب انا هنا بدي اعمل اي دي عشان اقدر اتحكم من خلاله بواسطة الجافا سكريبت. تمام. وهنا حرجع على الستايل تبعنا ونعمل شوية شغلات لهذا الزر، شوية ستايل لهذا الزر على اساس يعني نبينه عنا. طيب هرجع تحت هنا بالاخير. طبعا هكتب انا سكرول. دايما بنأكد على الكومنتات اللي احنا بنشتغل عليها بالصفحة تبعتنا عشان نعرف هذا لايش وهذا لايش. طيب نيجي انا طبعا بدي امسك انا الزر هذا بواسطة الاي دي تبعه البي تي ان. هعمل له شوية صفات معينة. طبعا احنا هنا خلينا ايش على اساس يعني تشوفوا الزر تبعنا قدامكم. طيب انا عندي هذا البي تي ان بدي اعمل له ويدث وليكن 50 بكسل، وبدي اعمل له هاي وليكن 50 بكسل عشان يطلع معي بشكل مربع. وبدي اعمل له باك جراوند. بدي اختار له اللون. طبعا بدي اختار اللون اللي هو اللون تبعنا اللي هو الازرق، اللي هو هذا. خلينا ننسخه من هنا، كنترول سي. ارجع تاني على طول وين الباك جراوند، كنترول في. تمام. طبعا لو نزلت تحت هايو زي ما انتم شايفين هذا هو الزر اللي انا بقصده تبعنا. طيب بتلاحظوا انه في بوردر حوالين الزر هذا الباتون. انا بديش اياه البوردر، فبدي اكتب انا بوردر، بدي اياه عبارة عن نون.
بديش بوردر. تمام تمام، هي راح البوردر. وبدي انا اللون تبعه الكلر بدي اياه ابيض، هاتش 3 افات. تمام. وبدي كمان اللي هو الفونت داش سايز بدي اياه، خلينا اكبره 2.5 REM. تمام 100%. وبدي انا الجزئية هذه اللي هو البتون، انا بدي اياه البتون بديش اياه يكون هذا في الطرف هذا، بدي اياه يكون بالطرف هذا، بدي اياه يكون بالجزء اليميني هنا. طبعا الجزء هذا اليمين هو بيمثل عبارة عن الرايت اللي هو يمين الصفحة، والبتون البوتوم الخاصة بالصفحة. طيب تمام، انا هيش هعمل هنا. طبعا قبل عشان اقدر اتحكم فيه لازم اعمل له بوزيشن. هنعمل البوزيشن تبعه فيكسد، يعني يكون بشكل ثابت انا عندي. تمام. وبدي اعمل اللي هو قلنا الرايت من اليمين بدي اياه 20 بكسل، ومن الاسفل اللي هو البوتوم بدي اياه كمان 20 بكسل. تمام. زي ما انتم ملاحظين هاي الزر عندي موجود هنا، يعني صار عندي في اليمين زي ما انا بدي. تمام. طيب لقيت حنرجع بعد ما عملنا له الصفات هذه. بتلاحظوا انه انا مهما تحركت بالسكرول هذه اللي هو السكرول باتجاه الواي، طبعا الزر هذا حيظل ثابت. الكلام هذا مش مقبول. فانا ايش هعمل؟ هروح على اللي هو السكريبت هنا بعد هذا مباشرة، بعد الديف هذا مباشرة هعمل سكريبت اللي هو خاص بالجافا سكريبت. تمام. وابدا اتحكم بالزر هذا عن طريق الجافا سكريبت. اول حاجة بدي انا امسك العنصر هذا، هكتب البي تي ان باستخدام اللي هو ايش الجافا الاي دي تبعه الخاص. ايش بده يساوي؟ بدي اسوي له دوكيومنت. تمام. دوت جيت element باي اي دي. انا بدي امسكه من خلال الاي دي تبعه، والاي دي تبعه هو عبارة عن ايش؟ زي ما انتم ملاحظين انا مسميه بي تي ان. هحطه هنا بالجزئية هذه. هاي اول شغلة. تاني شغلة، انا بدي لما اعمل للويندو اللي هو بيمثل صفحة البراوزر هذا عندي، لما اعمل الويندو سكرول اعمل له سكرول هيك لتحت يبين عندي الزر هذا. تمام. طبعا في خاصية في الجافا سكريبت اسمها اون سكرول زي الاون كليك. فبنكتب ويندو دوت اون سكرول. طبعا ايش حساوي عندي ايش؟ انا بدي اعمل فانكشن. الفانكشن هذه ايش فيها؟ هعمل انا في عندي شرط انه اذا كان طبعا الاتجاه هذا هو عبارة سكرول واي. اذا كان السكرول واي بالاتجاه الواي اكبر من قيمة معينة تمام يظهر لي الزر هذا. طبعا اول شيء هروح على الستايل تبعنا الخاص بالسي اس اس واخفي الزر هذا عشان لما انا اعمل له الشرط يبين عندي عند قيمة معينة. تمام. فاروح انا على الستايل هنا، وين انا كتبت الستايل هقول له الديسبلاي الخاص تبعك بدي اياه عبارة عن نون عشان ما يبينش عندي الزر هذا. تمام. واعمل ريفرش للصفحة. زي ما انتم ملاحظين الزر عندي اختفى بشكل كامل. طيب هرجع انا وين؟ على الاندكس وعلى ملف اللي هو الجزئية الخاصة بالسكريبت اللي الجافا سكريبت، وابدا ايش؟ اعمل له الشرط اللي بدي اياه. بدي اقول له اف اذا كان السكرول اللي هو باتجاه الواي، تمام قلنا باتجاه الواي، اكبر من او بيساوي مثلا قيمة معينة، نقول له مثلا 500 اكبر او بيساوي 500، ايش يعمل لي؟ يروح يظهر لي الزر اللي انا اخفيته،
يروح يظهر لي الزر اللي انا اخفيته، يروح يظهر لي الزر اللي انا اخفيته. تمام. فانا ايش بدي اقول له هنا؟ بدي اقول له روح لي على البي تي ان، طبعا احنا ماسكينه من خلال الاي دي تبعه. روح لي على الستايل، بدي اغير الستايل تبعه من خلال الجافا سكريبت. الستايل، روح لي على الديسبلاي اللي احنا عملنا له الديسبلاي نون في اخفيناه بملف الستايل الخاص فيه، وخلي لي اياه، خلي لي اياه ايش بيساوي اذا كان اكبر من 500 معناته اظهر لي اياه، اعمل لي اياه ايش بلوك. تمام. واروح بس خلينا ننتظر لما اعمل ريفرش للصفحه. تمام. هلقيت انا حنزل هيك، حنزل، بتلاحظوا ايش بين عند الزر. تمام. حرفع، طبعا حيظل ثابت، طبعا هذا نعملها بالالس. تمام. فانا هرجع هنا غير هيك، غير هيك يعني إلس. تمام. ايش اعمل لي؟ روح لي على البي تي ان هذا نفسه واعمل لي اياه ايش؟ اخفي لي اياه. بدي اغير بس هذه اخليها عبارة عن ايش؟ نون. تمام. ونشوف كيف ايش صار معانا. هنعمل، شوفوا، هعمل سكرول، خلينا نعمل ريفرش للصفحة. تمام. هعمل سكرول، هرجع تاني، هعمل سكرول، حيبين. تمام. هطلع فوق حيختفي. شوفوا كيف، بين، هطلع فوق حيختفي. اذا هو بيصل لعند ال 500 بكسل حيبين، لكن انا لما ارجعه يصير اقل من 500 بكسل، 500، اقل من 500 من ارتفاع ال 500 اللي هو باتجاه الواي، مش 500 بكسل، 500 فحيختفي. طيب. تمام. طيب انا بدي شغله، هل قلت لما انا هو يظهر عندي، لما يظهر عندي الزر، لما يظهر عندي هنا تمام، الزر هذا لما يظهر عندي انا بدي لما اضغط عليه يرجعني تاني لفوق. تمام. خلينا بس نعمل الكارزر تبعه. بتلاحظوا انه اللي هو علامة الماوس زي ما هي، لا انا بدي علامة الايد، فهذه بنعملها بايش؟ بالكارزر، عارفينها. كارزر بتساوي ايش؟ الى بوينتر. تمام. كارزر بتساوي لايش؟ الى بوينتر. بتلاحظوا انه شكل الايد هيوه اتغير. تمام. طيب بس الايفنت الخاصة بالزر لسه احنا ما عملناهاش. طيب هنرجع احنا تاني على ملف اللي هو الجزئية الخاصة بالسكريبت اللي هي موجودة في الاندكس. هعمل انا ايش؟ هرجع اعمل فانكشن تاني، هروح امسك الزر اللي هو البي تي ان، هقول له لما اضغط عليك اون كليك، هذا حدث ايفنت موجود بالجافا سكريبت، سوي لي فانكشن معينة تانية. تمام. وهذه الفانكشن ايش تعمل؟ لما اضغط عليه ايش يعمل لي؟ يخلي لي السكرول، يرجع لي السكرول للزيرو. فانا بدي اعمل هنا كمان في ايفنت تاني سكرول اسمه بالجافا سكريبت. طبعا الامور هذه ان شاء الله حنتطرق اليها مستقبلا باذن الله تعالى، بس احنا خلينا نخلص الجزئيه هذه الخاصه بالزر. طيب ايش بدي انا منه من السكرول هذا؟ انا بدي لما اضغط عليه يرجعني للنقطه هذه. النقطه هذه بتمثل لي اللي هو عباره عن التوب زيرو والرايت زيرو، التوب والرايت على يمين الصفحه هذه الزاويه توب ورايت. تمام. فايش بقول له هنا؟ خلي لي التوب، خلي لي اياها صفر، وخلي لي الرايت كمان خلي لي اياها صفر، وحنشوف كيف ايش حيصير معنا. تمام. طيب احنا خلينا طيب شفتوا كيف؟ رجعني، هي يبين.
فلما اضغط عليه برجعني، لكن بيرجعني بسرعة، برجعني بسرعة، يعني مش بثموث، سموث تبعه مش كتير، مش بسرعة. تمام. فانا هضغط عليه زي هيك برجعني بسرعة. طيب هذه كيف بدنا نعمل عليها، نسيطر عليها؟ في حاجة كمان خاصية اسمها اللي هو behavior، البيهيفير الخاص بالزر. طبعا خلي لي اياه ايش، ناعم، وهي عبارة عن ايش، كلمة سموث. تمام. هرجع تاني، هرجع تاني، حنزل. طبعا هي يبين لما اضغط عليه، شايفين كيف، شايفين كيف لما اعمل سكرول هيرجعني بسموث بشكل ناعم للأعلى. وهيك بنكون خلصنا الجزئية الخاصة بالزر هذا. وإن شاء الله بإذن الله تعالى بضل علينا فيديو، يمكن نعمل شوية أنيميشن وشوية شغلات على بعض الصور وبعض الدفات الخاصة بالموقع. إن شاء الله بنشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.